السلام عليكم، مرحبا أصدقائي، إن شاء الله تكونوا بخير. وياكم هوبي من جديد، واليوم الفلوج غير شكل على البايسكل. إذا ما كان عندك درون فهذا الفيديو ما موجه إلك، ولا تضيع وقتك وياي. تقدر تشاهد الفيديوهات مالتي البقية. إذا كنت غير مشترك فاشترك بالقناة وفعل جرس التنبيهات على مود يجيك كل شيء جديد. وأكيد تعليقك الحلو راح يعكس ذوقك العام. إذا كان عندك درون وتسكن بفنلندا واتحاد أوروبي فهذه المعلومات راح تكون جدا قيمة لك، فتابع الفيديو للأخير. إذا كان عندك درون وتسكن بفنلندا فتقدر تطلع على هذه المعلومات عن طريق الويب سايت هذا. تكتب درون انفو بيستفيه، راح تطلع لك هذه الصفحة. أكيد راح تقدر تختارها بالفنلندي أو سوامي، سفانسكا، انجلش، فنلندي، سويدي، انجليزي. اكيد راح تختار اللغه اللي انت ترتاح وتشوفها سهله بالنسبه لك. انا راح اختار الانجليزي لان يعني غالب الناس يحكون انجليزي، فالانجليزي راح تكون اسهل. لما تدخل على الموقع راح تلقى الفرونت بيج اللي هو الصفحه الرئيسيه. نيوز هي الاخبار. الصفحه الرئيسيه اللي احنا هاي بيها مثل ما تشاهد، هذه وينها الصفحه الرئيسيه. بروفيشنال يوزنج درون، هنا اهم شلون تستخدم الدرون بشكل محترف. يعني بشكل محترف بمعنى انه انت عندك شركه وتستخدم الدرون وتطلع ملاوين، يعني انت طاق، عرفت؟ يعني مو حديقه مثلي. اي المهم، نيوز هي الاخبار. هنا الاخبار يعني بين فتره فتره تجي اخبار جديده، فالافضل انه تطلع عليها. مثلا هذه الاخبار published 15 of this month 2021، اللي هو 2 و17 دقيقه مثل ما تشوف. يجي عليها registration theoretical examination. طبعا هذه المعلومات اللي خاصة بالتسجيل وبالامتحان النظري اللي راح نجي ونتطرق لها بعد قليل. الايو درون registration اللي هو تشرح متى دخل القانون الدرون الى فنلندا، اللي هو مثل ما مكتوب هنا registration on 31st December. و these rules will not apply for indoor flying. يعني انت اذا كان عندك خلينا نقول 5 كيلو درون هنا، يعني العفو 5 درون 5 كيلو درون وتطيره داخل البيت او داخل قاعه، هذه القوانين كلها ما راح يطبق عليها. احنا بدنا نحكي بس الطيران خارج اللي برا. واكيد هنا أنا راح يقول لك مثلا قد حجم الدرون تقدر تطيره، وهالكلام هذا راح نتطرق له بس بغير صفحه. الستدي ماتيريال اللي هو هذه الماتيريال اللي راح تقراها على مود تدخل الامتحان النظري. How to fly drone safety، اكيد انه انت link to EU drone regulation. هذه معلومات لازم هم تقراها على مود تعرف انت شلون تطير الدرون بشكل امن. راح نجي هنا، هذه همين معلومات كلش مو يعني خلينا نقول مهمة، بس انت حر اذا تريد تقراها او لا، بس اطلع عليه يكون افضل. ال UAS graphical zone، هذه هم راح نطلع عليها، اللي هي صور المناطق، صور للمناطق او الدائرة او الحلقة اللي تقدر تطير بها الدرون بشكل يختلف عن الحلقات الأخرى، وهي عبارة عن صور راح نشوفها بعدين. بس راح نجي خلينا نقول على نجي أول شيء على registration and theoretical examination. هنا ملخص الكلام هذا، وأكيد أنت تقرأ وتقدر تترجمه. ملخص الكلام لك راح يكون إذا كان عندك درون 250 غرام وبي كاميرا، راح يكون the registration is required according to the new rules، يعني لازم تسجله. بس اذا كان عندك درون اقل من 250 غرام وما بي كاميرا، او هذا الدرون يعتبر or a drone that is defined
as a toy، يعني إذا هذا الدرون صنف مثل لعبة فأنت ما يحتاج there is no requirement for the register as a drone operator، ما يحتاج تسجله. بمعنى إذا كان عندك خلينا نقول الميني DJI ميني هذا وبي كاميرا، أكيد هذا لازم تسجله لأن بي كاميرا. بس إذا كان هذا الدرون ما بي كاميرا فما حاجة تسجله لأن يعتبروه كلعبة. وأكيد إذا كان الدرون أكثر من 250 غرام فلازم تسجله مباشرة يعني بالدرون ترافي. إذا تريد تسجل درون مالتك فراح السعر مالته راح يكون 30 يورو لمدة سنة، و75 يورو لمدة 3 سنوات، و100 يورو لمدة 5 سنوات. أكيد أنا اختاريت أول 100 يورو لأن أصرف لي لمدة 5 سنوات يعني إنسان. خلصنا من هذا راح نجي على الاي درون ريجستريشن. طبعا هذه يعني بس معلومه لا تحب تريد تسمعها او لا، اللي هي انه هذا القانون دخل فنلندا ب 21 ديسمبر 2021. طبعا كل شخص عنده درون يعرف انه هذا القانون دخل بهذا الوقت. وهنا يقول لك this rules will not apply for indoor flying، يعني انت اذا بقاعه او بيت هذا القانون ما راح يطبق عليك، يعني طير براحتك زين، نسوي اشعاع للصبح. هنا همين هذه القوانين اللي تابعه للاتحاد الاوروبي. هنا انا شارح لك انه شنو الاي 1 والاي 2 والاي 3 راح نتطرق لها قريبا، اللي هو بالستدي ماتيريال راح نتطرق لها ورا ذني. هاو تو فلاي درون، طبعا شلون تطير الدرون بشكل امن. ضروري انه اسمه تشوف هذني وتشيكهن وتقراهن على مود تكون عندك فكرة كلش واضحة شلون تطير الدرون بشكل آمن. اخوان اي شخص عنده درون فنصيحتي له انه يتعلم يطير الدرون بأماكن نائية، يعني بأماكن بعيدة عن البشر. زين ما شاء الله فنلندا بيها أماكن نائية هواية. أول شيء لازم تكون بعيد عن الناس، أقل شيء بعيد عن الناس والبنايات مسافة 150 متر. زين، والأفضل إنه تطير الدرون بالبيجنر مود اللي هو ينطيك ارتفاع 30 متر ومسافة بعد أفقية 30 متر. بالتالي وخاصة بعيد عن الأشجار على مود لا تسوي كراش ويا الايركرافت مالتك، يعني ما تسوي حادث بالطيارة مالتك أكيد، لأن حتى لا تشتري الدي جاي ميني هم سعره 500 أو 400 يورو فغالي. فالأفضل لك أنه تبتعد عن الناس قدر المستطاع، يعني أقل شيء مسافة تبتعد عنهم وعن البنايات 150 متر مثل ما قلت. والأفضل أنه تستخدم البيجنر مود على مود تتعلم، يعني تقدر تدخل لك هواية مقاطع فيديو على اليوتيوب تقدر تشاهدها وتتعلم شلون تطير الدرون كمبتدئ. بعد هذا من تحس انه انت تطير الدرون بشكل صحيح بالاماكن النائيه زين وانت مسيطر على الدرون، تقدر تجي هنا وتسوي ريجستريشن وتدخل الامتحان. هذا الامتحان راح يعلمك شلون تقرا الايركرافت او الاير سبيس رولز، يعني المجال الجوي، قانون المجال الجوي شلون تقرا. زين شلون تقرا انه انت مو داخل على الانترفير او مجال جوي اخر. مثلا خلينا نقول الهليكوبتر مال المستشفيات. هسه انا بتوركو عندنا هليكوبتر للمستشفى. زين يعني بدال الامبولانسي او سياره الاسعاف يستخدمون هليكوبتر هنا. فانت تخيل اذا طير الدرون قريب على هليكوبتر او الزون هليكوبتر زون، تخيل انه تقدر تطيره بعلو يعني مرتفع وترجع الطياره. شوف الحادث اللي راح تسويه. فضروري تدخل الثيوري تيست وتنجح به، ذاك الوقت راح تكون عندك معلومات جدا وفيره وتطير الدرون. ممكن بالمستقبل الناس راح تسالك او شو اسمه تطلب منك انه تصور لها بالدرون بما انه انت عندك اجازه طيران.
زين. ممكن هذا يكون يعني شغله لك او اوفر او بارت تايم جوب تصير لك. عرفت شلون؟ فضروري انه تتعلم بالدرون يعني بمكان مفتوح وبعيد عن الناس. بعدين تدخل ثيوري تيست، راح تعرف معلومات جدا مهمه بالنسبه لك قبل لا تطير الدرون. يعني مو بس انه لعبه طياره تطيرها وخلاص انتهت، لا، انت تدخل الاير سبيس مال طيارات كبار. زين. ممكن تسوي يعني حوادث. هذه وحده. شغله مهمه بالنسبه للاير سبيس، اذا طيرت الدرون ب يعني باماكن انت ما يصير تطير الدرون بيها وما عندك رخصه، فانت تعتبر مخترق الغلاف او الغلاف الجوي. زين. لفنلندا، وتعتبر جريمه. عرفت شلون؟ يعني شلون واحد شلون طياره من خارج فنلندا جايه مخترقه الاجواء الفنلنديه بدون اذن، فانت راح تعتبر هذا هيجي ويتخذوها بهذا بعين يعني بهذا الاعتبار. ان شاء الله المعلومه تكون وصلت لك. هذا كل اللي ردت اقوله. هاو تو فلاي سيف، شلون تطير درون بشكل امن. نيجي هنا على يوز جيوغرافيكال زون. جيوغرافيكال زون معناها انه انت شلون تطير الدرون داخل المدن. مثلا هنا عندك بكل مربع محدد لك مسافة تطير الدرون. زين. واكيد انت شوف هسه هذه اذا انت تعرف الجي بي اس شلون يشتغل راح تعرف شنو معنى ذن الارقام. زين. لان الجي بي اس يشتغل بهذا النظام، يعني عمودي وافقي، وراح يحدد النقطة مالتك وين انت بالضبط، وهكذا. ففرضا خلينا نقول انت بهذا المربع مدينة توركو، لك ارتفاع محدد وبعد محدد تطير الدرون به. هنا بهذا الزون هم نفس الحالة، لك بعد محدد وارتفاع محدد، وهذا نفس الحالة بعد محدد وارتفاع محدد، وهنا نفس الحالة بعد محدد وارتفاع محدد. زين. وتقدر تقرأ هذه المعلومات وتتأكد منها بشكل أفضل. نجي على الأهم، هو الستدي ماتيريال. الستدي ماتيريال study material for the A1 A3 online examination. هذا انت عندك من اكسكاكس كولمنيلي في سكوس سيد سيمن كاركس انودكسون. هذني 9 سكشنات لازم تقراهن على مود تحصل على الثيوري تيست وتنجح به، اللي هو A1 A3 يسمى. هنا عندك knowledge examination theoretical knowledge examination اللي هو ال A2. هذا ال A2 لازم تمتحن بذني 10 11 12 تمتحن بيهن على مود تاخذه. بس هذا حاليا ما معمول به، هذا راح ينعمل به، لازم تحصله اذا تريد تطير الدرون بداخل المدن قريب عن الناس او بعلو يعني على فوق الناس، خلينا نقول بالمدن، لازم تاخذ هذا التيست. بس هذا التيست راح ينعمل به من السنة الجاية 2022. اذا تريد تطير الدرون فوق يعني بالمدن لازم تاخذ هذا التيست. بس حاليا ما يحتاج تاخذه، لان انت تقدر تطير الدرون فوق المدن بدون هذا التيست. بس هذا راح يكون معمول به بالسنة الجاية سنة 2022. هذا هنا نشوف مثلا يقول لك الاير سيفتي ار يو وير اوف ذا رولز. زين. هذني لازم تقراهن على مود تجاوب على الثيوريكال تيست. على ما اعتقد هذا كل اللي ردت اقوله بهذا الخصوص. لا تنسى انه انت لازم تحصل على هذا، تدخل هذا الكورس تنجح به على مود تطير الدرون مالتك. لان اي حادث لا سمح الله يصير الدرون وقع، تخيل انت كيلو او اقل كيلو او نص كيلو يوقع على راس واحد، يعني حالة وفاة يسبب مباشرة. اللي اترجى منكم انه ما حد يطير درون بشكل غير رسمي. طبعا هذا الموضوع شخص دخل لي وسألني عدة أسئلة، هذا سويت هذا المقطع فيديو. إن شاء الله ينال إعجابكم والمعلومات اللي حكيتها تستفادون منها. وأي سؤال آخر تقدر
تكتب لي بالتعليقات، أو تكتب لي على الخاص على صفحتي في الفيسبوك اللي هي هوبي. أنا دائما أخليها بالديسكربشن بالوصف على قناتي على اليوتيوب. اللي أترجى منكم أو أطلب منكم أنه لا تنسى دعمي بالاشتراك ولايك وتعليق جميل يعكس ذوقك العام. وهذا كل اللي ردت أقوله. شكرا لوقتك. خليك بأمان. السلام عليكم.